السلام عليكم الخوت، تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا بخير، مزيان، ضخمين، مراخمين، كلشي وهداك. كيف ما كتشوفوا، اليوم عندنا reaction على واحد ال rappeur تونسي. هذه ثاني مرة كنعمل reaction على شي rappeur تونسي. ال rappeur اللي كنا عملنا عليه اسمه ال rappeur كلاي، وهذا ال rappeur الثاني التونسي اللي غنعملوا عليه ال reaction. صراحة لقيت التفاعل بزاف من قبل توانسه، كنشكرهم بزاف، شكرا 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 بزاف على التفاعل ديالكم. كيف ما كتشوفوا، دابا غادي نعملوا reaction على ال rappeur الثاني اللي تونسي، سميتو جين جون، جين جون. صراحة كيف ما سمعت ال track الاولاني ديال كلاي، track واعر بزاف كيف ما لاحظتوا في ال reaction ديالي، وتا هذا غادي تكون ردة الفعل ديالي ان شاء الله بحال ديك ال track الاولاني، لان سمعت الراب التونسي وعرفت شنو كاين. وبلا ما نطول عليكم، نمشيو نعملوا ال reaction ديالنا. ضروري بدقيقة على خوتي، نمشيو نعملوا ال reaction ديالنا. بسم الله. بيزي entraînement، okay. Oh shit، oh shit، الدخلة بشكال هادي جات، اقسم بالله. جات عامله بحال شي دخلت شي فيلم، ديال شي قتال ولا شي فيلم ديال اساسينو. المهم nice nice، نكملو نكملو. Oh my، لسي لسي، بان بحال يلا ضرباتو فايقه، بحال كان كيحلم، بحال فيقو شي كابوس، دم تخلط مع شي حاجة وكذا داكشي. المهم داكشي شلايطن والسالم. كملوا كملوا ال reaction ديالنا. باينة وقيله اما نوض اللي نض، اما تعرض شي اختطاف ولا شي حاجة بحال هيدا، يعني بحال كلاها وجاتو الدوخه، عاد فاق من هاد الدوخه هادي. كملوا. شفتو كيشبر في راسو، يعني بحال شي واحد ضربو بشي حجره ولا. المهم كملوا كملوا. جينجون براني، nice. disque سميتو جينجون براني. okay كملوا. My dear little Gabrielle. Okay، فاجأنا فاجأنا. دابا فاق زعما ودخل، ما فهمتش. المهم غنكملو ونفهم. بحال دابا عاد تعاود story، يعني داكشي هذيك الدخلة عملوا لك كاسلوب تشويق، يعني دابا عاد يبينوا story من الاول كيفاش كانت، كيفاش حتى طاحت تماك وقيله كنظن. المهم كمل. علاش؟ Wow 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 wow، مونتاج هارب، ال editing هارب هارب بزاف. شوف ديك اللقطة ديال الاوراق وكذا، داكشي كيدخل لبعضو، يا سلام. وكا على هاد ال editing هذا عندك واحد الدقيقه. بيبا خوتي التوانسة ديالي، معكم محبكم من المغرب. نكملوا نكملوا. شديتك وجبتك لي وعينك جت في عيني. Wow. علاش حبك لي ما عندوش قيمة؟ جيت من ترابك وترجيتك باش توقف. الدخلة في شكال، بان لي في الاول هادشي لا علاقة مع الحب، ما نعرف، بان لي في هاد الدخلة اللي عمل بحال كيغني على الحب. نكملوا ونزيدو نفهمو اكثر. كيف معي عطيتني بظهرك ما خديت مني كلمة، عطيت عطيتني بظهرك ما خديت مني كلمه، عطيتيني بظهرك ما خديتي مني كلمه، ما حاولتيش تسمعني وتفهمني كيف ما كنقولوا حنا بالمغربيه، ما حاولتيش تسمعني، ما عطيتينيش فرصة. لا تقولوا ما كنفهمش التونسيه، Attention attention. كملوا كملوا. عطيتك جمل في سنين حياتي ما همش شوي، وكتبت نحبك في حيوتك القديمة. وكتب نحبك، يا كيكتب كيعبر عليها، pauvre كيبغي، الحب صعيب صراحه. كملوا. سبك وقلت لك مريض وانت الوحيدة دواي، علاش حبك قلت لك مريض وانت الوحيدة دوي. راه في الحب كيخليك تعبر على شي كلمات شي شكل الصراحة. هو صراحة الدخلة ديال ال disque ما تعطيهاش بانه disque ديال الحب، ولكن nice. المهم لحد الان داكشي منغمني وعاجبني. نزيدو نكملو ونزيدو نفهمو اكثر. ونزيدو نعرفوا على من disque داير. العز الدراري، غنكمل. تلاقي ما عندوش قيمة، ناديت عليك بحرارة روحنا، متوحش عينيك. عطيت لك بحرارتنا، ما توحش عينيك. المهم سمحوا لنا اخوتي اذا غلطنا في شي كلمة ولا شي حاجه. راك عارفيني بكوني مغربي كنحاول نفهم لغتكم، مع المدة ان شاء الله نفهموا. ناديت عليك بحرارة روح ومش ناوي نخليك، ناديت عليك بحرارة فوح بعتر زناقي الحي. ووو، nice، والله تا nice، تي زوين، والله تا زوين. العز جينجون. علاش حبك لي ما عندوش قيمة؟ علاش حبي ليك ما عنده شي قيمه؟ ولا لا لا، كملوا. تحسسيني براني براني. Nice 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 nice. على هاد الدخلة هادي، على هاد ال motivation اللي عطانا، على هاد l'énergie اللي عطانا في الدخلة هادي، عندكو دقيقة ديال القهوه، دقيقة هي جغمه هي شوربه. هادشي كامل موجه لخوتنا التوانسه. حبك لي ما عندوش قيمة وناديتيني شراني شراني شراني. حبك ليه ما عندوش قيمه، ترررن ترررن. وكله يفوت وتتعدى الغيمة، انت حسبتيني براني. انا قلت لكم الحب صعيب اخوتي، اقسم ما بغيتيش تسيقوني، قلت لكم الحب صعيب والدليل ها هو. ها شنو كيوقع في هذا الفيديو هذا. زيدو نكملوا. براني براني، علاش حبك لي ما عندوش قيمة؟ قطعت له ديك الوراق اللي كان كيكتب عليها، بحال كان كيكتب عليها شي رسالة ولا المهم بحال كان كيعبر في ديك الوراق، وهي جات وقطعتهم بدم بارد. فتشيات ما سهلينش. وردتيني شراني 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 وكله يفوت. وحرقاتو بلاتي، ما عيوش قيمه، مالوش قيمه. ما عرفتش شنو مكتوب في هاد الورقه. المهم كنظن واقيلا مالوش قيمه، يعني هادشي اللي كتبتي كامل ما عندوش قيمه. العز. وتتعدى الغيمة. انا اخوتي اقسم بالله هربني ال editing، شي حاجة هاربه بزاف، والله حتى هاربه. راب التونسي سبحان الله مين ما جيتي. تحية لخوتنا التوانسه، كنبغيوكم، حنايا مغاربة وكنبغيوكم. نكملوا ال track ديالنا. اوه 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 اوه، هاد اللقطة ديال شي فيلم ما خصهاش تجي في كليب اصاحبي. وهاد اللقطة عملوا بها فيلم اصاحبي، ماشي في كليب. ما تعصبنيش يا صاحبي، واصاحبي كمل كمل. دابا هاد اللقطة هادي بانت لي بحال اللقطة ديال فلاش باك، كنظن واقيلا يرجع ديك اللي بان في اول فيديو، بان زعما مطيح، كنظن غيرجع لها. غنشوفو، we will see. دابا هادشي كامل، ستوريا كاملة كان كيخيلها ما بين مرايا. واو واو، العمق فين وصل. واو صاحبي توانسة، هربتو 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 في العمق. ووو تكايس صاحبي تكايس. بوابك انت يا جابك لي اللي جبني جابك، مش طالب منك شي غير خف. مش طالب منك شي، بغيتك انتي، مش طالب منك شي يا خويا. في عذابك مش طالب منك شي، ومنطق غيابك منطق غيابك حليل ابوابك. بزاف والله حتى بزاف الخوت، شي حاجة هاربه. سمحوا لنا حيتاش كنبقاو نقطعوا في الفيديو بزاف، كنقطعوا كنقطعوا كنقطعوا. اول حاجة كنحاولوا نزولوا copyright حيت ما عارفينش هاد ال rappeur هذا واش غيدير لنا réclamation ولا لا، وانما كنحاولوا نزولوا copyright وسهل. سمحوا لنا بزاف، واللي بغى ال disque الاصلي غادي يجبروه في ال description. العز خوتي توانسة. انت يا جابك لي اللي جابني جابك، مش طالب. اش اللي جابك؟ واش اللي جابك ليلي؟ واش اللي جابك؟ طالب منك شي غير خفيف عذابك، مش طالب منك شي وما تلقى غيابك. الحب صعيب اخوتي والله هو كيشرب وانا غنشرب معاه. كملوا. انتيك غيابك. ناديت عليك بحرارة روحنا، متوحش عينيك. ناديت عليك بحرارة روح ومش ناوي خليك. واو. هاد الراب هذا من ما جيتي يا صاحبي، والله الا من ما جيتي. ناديت عليك بحرارة روح، بعد رزقك الحي، ليش حبك لاي مع هاد اللقطة هادي والله تا رومانسية بزاف. Deep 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 motherfucker، deep motherfucker. هاد اللقطة هادي رومانسية، انا قلت لكم هاد اللقطة رومانسية يا صاحبي. عندوش قيمة، انت حسبتيني براني براني براني. حسبتيني براني. يعني شحال من relation في الاول كتكون مزيانه وكذا، من انهم كيضرب مع بعض 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين، لا عيقت وقيله. المهم بنادم كيدوز واحد المده، ولكن فاش كيتفارق بنادم بحال داكشي عمرو كان، يعني كترجع بالنسبة لي لا براني ولا كترجع بالنسبة لي لك براني. Oh my God، كملوا. وحبك لاي ما عندوش قيمة، وردتيني شراني شراني. علاش مسكين؟ علاش؟ الله يتعز ليا بالحال بصح. شو صاحبي ال face ديالو كي داير اصاحبي، شوف. واو صاحبي، والله تيعز عليك تخونا صاحبي. شراني وكل الكون بتتعذب غيمة، انت حسبتيني براني. والسيد ساخط صاحبي، ساخط، والسيد ساخط على الوضعيه. وتشي رجالي كنت تحشمي. براني براني براني، علاش حبك لاي ما عندوش العشيور بان ليك لا شي سبردينه وقيله ولا شي حاجه. بزاف هادشي، فهمتي؟ يعني هاد الحب حتى لهاد الدرجة صاحبي، كتجري في الغابة زعما حبيبه ليك زعما خا شحال. وردتيني شراني شراني شراني، وكل الفوت بتتعذب. الله تبارك الله عليكم اخوتي. وكل الفوت بتتعذب غيمة، ناديت عليك بحرارة روحنا، متوحش عينيك. ناديت عليك بحرارتنا، ما توحش عينيك. المهم كاينه واحد الفهمه بسيطة بسيطه. المهم الحمد لله اللي حنايا قرابين، اللهجات ديالنا قرابين، حنايا كمغاربه وكتزايرين وكتوانسه، حنايا تقريبا قرابين بعضنا، هادشي اللي كاين. ناديت عليك بحرارة. Yo، حنا رجعنا لكم الخوت. سمحوا لنا بزاف، ال cam كانت ديشارجات، شارجينا ال batterie ودابا غنكملوا لكم الفيديو. سمحوا لنا بزاف، سموحات. المهم كنا وقفنا في اللقطة ديال 3 دقائق 38 secondes، نكملوا. روح ومش ناوي خليك، ناديت عليك بحرارة روح، بعد رزقك الحي. ناديت عليك بحرارتنا، باه توحش عينيك. الراب التونسي هارب بزاف. ليش حبك لاي ما عندوش قيمة. مش ناوي نخليك اصاحبي، صافي. رجع له، رجع له. شو هنا انا قلت تتبعني، رجع له، فهمتي؟ السيد كيبغيك اصاحبي، السيد كيبغيك، ما تخليش يتعذب اكثر من هيدا صاحبي. السيد كيبغيك من الاخر. كملوا. كنتمنى واحد الحاجة هي في الاخر مرة يرجعوا من بعضهم، هادشي اللي كنتمنى. ناديت عليك بحرارة روح، بعد رزقك الحي، ليش حبك لاي ما عندوش قيمة. علاش حبك لي ما عندوش قيمه. ترررن تن تن. واو، شي حد ضربو، غنعاودوه ماشي. حبك لاي ما عندوش حبك لي ما عندوش قيمه. واو، هادي اللقطة اللي كنت كنقول لكم، يعني ماشي قلت لكم في الاول شي واحد ضربو. شفتو شفتو شفتو، قلت لكم في الاول شي حد ضربو. انت ما عرفناش شكون ضربو، ولكن غنكملو الفيديو باش نعرفو شكون ضربو. الله هي what the fuck اصاحبي، الحب وصل للضرب. واو صاحبي، هذا ما حب ما تلعبه. لا ماشي هيدا صاحبي، ما عرفتش علاش ضرباتو اصلا اصاحبي، ضرباتو عاد هربت. هنايا عجبتني واحد اللقطة باش كانوا كيوريو لك فلاش باك، زعما كان drone هواده بحال هي، يعني هو دليل. دابا فاش ضرباتو وهربت درون طلعت. Creative man، هادشي دخل في ال creative. Créativité. نكملوا واحد 25 ثانية اللي بقاتنا. دابا هادشي كامل كان كيحلم اصاحبي. دابا هادشي كامل كان كيتخيل زعما. وباز اصاحبي، دابا هادشي كامل يخايل. ترى من نيتك يا شيري. وتبقى علامة استفهام فهادشي كامل. Nice. هادشي مقود بالرجولة، بالرجولة هادشي هارب بزاف براني. صافي هادشي تسالى الخوت. كيف ما شفتوا كانت ال réaction ديالي هي هادي على ال disque. كيف ما عجبني ال disque ديال كلاي حتى هذا، كنديكم big like من هذا ال disque هذا وهذا ال rappeur هذا جينجون. وانا بديت كنعرف rappeurs دابا توانسه، كنعرف كلاي، كنعرف جينجون. واللي عنده شي راب اخر مثلا شي rappeur اخر وبغى نصور عليه، ما عليه يصرد لي ال disque سواء في انستغرام ولا في la page فيسبوك. les liens كاملين غتجبروهم في ال description. دخلوا الانستغرام ديالي، عملوا واحد follow تماك، وكذلك la page فيسبوك ضربوا لي واحد ال like تماك. بالنسبة اللي اول مرة كيشوف هذا الوجه هذا، يا ود دابا يعمل واحد ال like تماك وتفرقع اكبر subscribe. والا كنتي déjà من la famille، عملنا واحد ال like وكتبنا واحد ال commentaire اللي زوينة يحفزنا ويشجعنا نزيدو نكملوا في هذا ال domaine هذا. وكانت هذه هي ال réaction ديالي، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما بقى لي نقول لكم تهلاو.